الحمد لله مدبر الأكوان مصرف الأزمان، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدًا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه. إخوة الإسلام، في تقلب الأزمان وسرعة مرورها وانصرامها ذكرى لحال هذه الدنيا وحقيقتها، فهي كظل زائل أو سراب راحل، جديدها يبلى وملكها يفنى وسرورها لا يبقى. قال جل وعلا: يا قوم، عن مؤمن آل فرعون أنه قال: يا قوم إنما هذه الحياة الدنيا متاع وإن الآخرة هي دار القرار. وعمر بن عبد العزيز يقول: أيها الناس، لكل سفر زاد، فتزودوا لسفركم، تزودوا لسفركم من الدنيا إلى الآخرة بالتقوى. ربنا جل وعلا يذكرنا بحقيقة غائبة عن قلوبنا: تزودوا فإن خير الزاد التقوى. لقد ألهتنا هذه الحياة عن دار القرار، وفي استقبال الأعوام مدكر، وهذه أول جمعة من عام جديد حل بنا سريعا، فينبغي أن نتخذ من ذلك مناسبة جادة لمحاسبة نفوسنا وتقويم أحوالنا فيما ينفعنا في دنيانا وأخرانا. يقلب الله الليل والنهار، إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار. علينا أن نراقب أنفسنا وأن نراجع ذواتنا، فننظر ماذا قدمنا لغد. هل نحن في استقامة على طاعة الله فنزداد، أو مقصرين ومفرطين فننوب ونتوب إلى الله جل وعلا قبل فوات الأوان؟ يا أيها الذين آمنوا، نقرأ هذه الآية فلا نقرأها بعمق. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد، واتقوا الله إن الله خبير